خدعوك فقالوا زيرو سكر، زيرو كالوري، خالي من السعرات الحرارية. اشرب بيبسي، بس بيبسي دايت. حط سكر، بس سكر ستيفيا، وصحتك هتبقى تمام ومفيش منه أي مشاكل خالص. طبعا الكلام ده كله غلط يا شباب. ليه الكلام ده غلط؟ يلا بينا أقول لكم. أولا، نوع السكر المستخدم بديل عن السكر الأبيض، وبيتم استخدامه في كتير من المأكولات والمشروبات والعصاير بهدف الترويج ليها على إنها صحية وخالية من السعرات الحرارية أو قليلة السعرات الحرارية، زي المشروبات الغازية الدايت وبعض البسكوتات والحلويات واللبان والعصاير. السكر المستخدم ده هو سكر الاسبرتام. سكر الاسبرتام ده هو عبارة عن سكر صناعي محضر معمليا خالي من السعرات الحرارية. طب ما هو خالي من السعرات الحرارية اهو، ايه المشكلة بقى؟ المشكلة مش في السعرات يا اخوانا، المشكلة انه بيسبب كوارث داخلية زي السرطان وتشمع الكبد والعياذ بالله. تشمع الكبد ده بيكون ناتج عن تراكم كمية كبيرة من الميثانول الناتجة من تحلل المركب ده داخل الجسم اللي هو السكر. وكمان بيعمل إجهاد تأكسدي للكبد، فبيقلل من كفاءته وبيعمل له التهابات ومشاكل كتير. غير انه بيلعب على الميكروبيوم المعدي، وهي دي المشكلة الكبرى. الميكروبيوم المعدي ده يا جماعة هو عبارة عن بكتيريا داخلية أو داخل المعدة، بتحافظ على المناعة وبتحافظ على الهضم وبتحافظ على مقاومة الأنسولين، وهو بيجي يخربها خالص. فبالتالي بيعمل تشويه للبكتيريا دي، وبالتالي بيحصل أمراض في المناعة والتهابات في المعدة والهضم ومشاكل كتير والعياذ بالله. وكمان بيعمل مقاومة أنسولين، على عكس اللي بيتم الترويج ليه إن هو قد إيه كويس لمرضى السكر. طبعا السكر ده أو سكر الاسبرتام مش بيرفع مستوى الأنسولين في الدم بشكل مباشر، ولكنه بيحفز مستقبلات التذوق الحلو اللي موجودة في اللسان إنها تدي إشارة للمخ، تدي إشارة للبنكرياس إنها تتهيأ بوجود أكل أو بنزول أكل، فبالتالي تفرز كمية من الأنسولين. وطبعا مفيش سكر، فبالتالي يحصل هبوط لمريض السكر خاصة، والإنسان العادي يقل مستوى السكر في الدم. نصيحة أخيرة يا صديقي، ابعد عن أي حاجة صناعية أو أي حاجة ما تعرفش مصدرها إيه، وحاول تتجه للحاجات الطبيعية اللي ربنا خلقها زي العسل. العسل مأثرش معانا في حاجة. وفي الآخر، لو كان لأي حد فيكم تجربة بخصوص المحليات الصناعية، يا ريت تشاركنا بيها في التعليقات، هستنى ردكم.